على عبد الله التميمي أن يسابق الوقت للوصول إلى من ينتظرونه. يخرج من منزله باكرا قاصدا المركز الصحي في منطقة الفيدمي. كمعاناة الأطباء النقل، يتعبون بالنقل من بيوتهم إلى المستشفى، بل البعض يجي من الغيضة مسافة 40-45 كيلو يقطع لها هنا مشان يداوم لعندنا هنا. تفصل مسافة بين سكنه والمركز الذي يعمل فيه كمساعد طبيب. قبل إعصار لوبان الذي ضرب المهر في أكتوبر 2018 كان للأطباء سكن داخل المركز، لكنه ومنذ ذلك الحين لم يعد صالحا للحياة، وتفرق العاملون في مناطق متباعدة عن المكان الذي يحتاج إليهم، وفي أحيان كثيرة يأتي المريض ويغادر دون رؤية الطبيب. يداوي التميمي المرضى منذ 15 سنة، ويأتي زملاؤه من مناطق بعيدة خلال النهار، لكن هناك مشكلة تعيق حضورهم لتلبية نداءات الإسعافات، مما يؤثر على جهودهم في إنقاذ المرضى الذين يصلون في أوقات متأخرة. بعض الأوقات يأتي المواطن إلى المستوصف أو إلى المركز الطبي لا يجد الطبيب بسبب أنه بعد السكن أو أن الطبيب مستأجر بعيد عن المركز، فيضطر أن يسافر مسافة بعيدة أو يضطر أن يذهب إلى المديرية، وهذه من المعاناة اللي يعانيها المواطن. لذلك لو وجد المرفق السكن بجنب المرفق الصحي يكون الطبيب قريب على المواطن في أي وقت ممكن يحصل عليه. أنا أمس بالليل الساعة 11 بالليل جيت حالة اضطرارية، جيت إلى المركز الصحي لم أجد أحد، فاضطريت أن أشتري بنادول أو مهدئات من الدكان. ولذلك ينبغي يعني نطالب الجهات المانحة والمنظمات المجتمع المدني أن ينظروا إلى هذه الحالات، يعني تأثيث السكن للأطباء بجنب المراكز الصحية خاصة في المناطق الريفية، وهذا أمر مهم جدا مما يساعد على يساعد المواطن على تجاوز الظروف الحالية. والله معاناة كثيرة جدا من ناحية كمركز بشكل عام، مش كسكن بس، كمركز نطلب من الجهة المانحة كمركز إعادة تأهيل وترميم المركز كامل، من صيانته، من مبانيها، من تأثيثه. لم يأثث المستشفى لحد الآن، يعني المركز الصحي الفيدمي لم يأثث ترميم، لم يرمم بسبب الإعصارات اللي عانتها المهرة. إعصار اللبانة عانينا منه، والإعصار الأخير هذا يعني عانينا منه. كل إعصار يجي وكل سنة المستشفى إلى الأسوأ، تحتاج إلى ترميم، تحتاج إلى تأهيل. أما المعاناة اللي يعانيها الأطباء، أكثر شيء هو يعانيها المواطن. المواطن عندما يقطع مسافة من البوادي ومن هكذا، مسافة طويلة يقطعها لكي يجي المركز الصحي الفيدمي، لم يجد الدكتور في المركز الصحي الفيدمي. يعني الدكتور ماشي في السكن عنده، ما فيش تأهيل مثلا، ما فيش أجهزة داخل المركز، ما فيش أثاث داخل المركز. يجي المواطن ما يلاقي هذه الأشياء، يضطر إنه المشوار الذي يقطعه يتذبل إلى يروح إلى الغيضة. تولى طاقم البرنامج تقييم الحال الذي وصل إليه سكن الأطباء وما يحتاج إليه ليؤدي دوره مجددا. الحلم هو شرارة البدء، فلا شيء يمكن أن يمنعك من تحقيقه. فالحلم اليوم أصبح حقيقة. يسرنا في برنامج حيث الإنسان الموسم السابع الممول من مؤسسة توكل كرمان باعتماد مشروع ترميم سكن الأطباء في المركز الصحي في الفيدمي. ألف مبارك عليكم. فيك الخير فعش إحسانك، لا
غدا إنسانك حين ترى من فعلك أثرا فالأسعد أنت في أعماقك شيء خير قد يحدث فرقا ويغير يمنح إلهاما أو قمرا من ضوئك أنت قل هلا كل إيمان أن القطر بدء الغيب وعطائي بذرة بستان وسعادتنا تكمن حيث يتجلى فينا الإنسان. كون المشهد حولك مؤلم لا يعني أنك تستسلم يوما ما سيقولون ترى كيف تمكن بيمينك ستحقق ما لم يتحقق في هذا العالم قد تصبح أحلامك قدرا لو بك آمنت. ظلت الآثار التي خلفها إعصار لوبان وتيج ماثلة على السكن رغم مرور السنوات، فقد جرف الآثاث بالكامل وتحطمت النوافذ ودمرت الأبواب وتهدمت أجزاء من الجدران والأسطح. وضميري حيث الإنسان. أحضرت المواد من مدينة الغيضة خلال فترة قصيرة. أعد المبنى بشكل نهائي ليحتوي كل ما يحتاج إليه المناوبون في المشفى الذي يستفيد منه قرابة 10,000 نسمة، هم سكان منطقة الفيدمي التابعة لمديرية الغيضة، كما يستقبل المركز الكثير من حالات الإسعاف والطوارئ في منطقة تعتمد على مشفى وحيد. الحمد لله اليوم فرحة ما توصف. الحمد لله. أول كنا نعاني اليوم أصبح الحلم حقيقة. اللهم لك الحمد والشكر أن أصبحنا الحمد لله قاموا بترتيب السكن ترميم الحمد لله. الآن السكن توفر حاجات كثيرة، عندما نكون في السكن قريب جنب المستشفى في حالة أي مريض معاه شي صعوبة موجود داخل المستشفى. كان أول ساكنين برا، هو المريض يجي يلا بصعوبة للمستشفى عادي يروح يلاقي ننزل نحن لبرا على الخارج يدور مننا، لكن الآن الحمد لله هي عبارة عن أمتار قليلة جدا من المستشفى إلى السكن، والحمد لله نحن متواجدين 24 ساعة ما دام البيت موجود
بنكون في المستشفى متواجدين 24 ساعة. نشكر أولا مؤسسة توكل كرمان على ترميمها إلى سكن الأطباء، ونحن سعيدين كأطباء كلنا جميعا سعيدين جدا بتقديم هذه الترميم لنا، ونشكر في السلطة المحلية بفخامة المحافظ بتأثيث السكن أيضا، السلطة المحلية جزاهم الله خير. يوما ما سيقولون ترى كيف تمكنت بيقينك ستحقق ما لم يتحقق في هذا العالم. قد تصبح أحلامك قدرا لو بك آمنت. قل الآن كل إيمان أن النور هو الأبقى، والقادم ليس كما كان. عيني لا تخطئ أفقا، وضميري حيث الإنسان. هذا البرنامج برعاية مؤسسة توكل كرمان.